اللي بتعمي لباتها سيرو بيتي نأباني اللي رخيباتها مالتيو كل تحقق ما تناجرات الله أبا ما بتعميو حزين الله مالتيو عليك استمالي كاميلو كابجزا خمزوت أرينانا سلام سلام كورات خاطها تلتينا شويتي تبزخونكم كميل لخون راوديخو أنا سلامي كسير مسكن نسخات مولا عبزل لهم وسلامكم بزح ترفيو على اللي نداركم لما عدد ما بحدش فيديو متأك مالكم مجمرة هذا فيديو كل لكم لايك مقار جمرو حدش زهمكم دما سبسكرايب داقولكم بيتسب كونو كلكم فت مالتي بيتسب زهمكم دما لايك شير داقولكم عباراتات أني نتباراتات أنا دما بتعمي زمسكن إكزابير يخبر اللي كلكم مالتي لما عدد مدبنا بزعبا لنا عليكس بيتي إزهاون زلا مالتي كسامج رشا مسي حابركم تنحوم أفتمال زنبرا مدبا من لنا عليكس مالتيو أبو أني للي كسامها معهم عليكس طفات خامن للي طفات أنا خامن ينيروت نجار مالتيو كين عليكس كنت تريو زلهم من طفات كأمني كألن شانت أو نحزو نخمز نبغزان من لسي توهيلو مالتيو عليكس جين من سانتا حزو كم زي مزبيت تقولفي كم زو سدتي تناجر مالتيو تقولفي من تاي حزات خيدا أبو أني اللي دستني أكوني مخنياتو ولا أو إنا جرجين أو شتو زي تملس اللي حطوا له كملس اللي يدلي نداول نيرو مالتيو عليكس جين نزنجر كملس فقدني أكونن مخنياتو كم تنوري أنا ورنا كل كيزي نا عليكس شفن فين زبرم نجارات نيو يوم مالتيو نجيلي كم زجبرنا ورا ريخهم حجر ما نبوا شفن في نبيلو مالت يكرتاكل كم زي اللي أنا سود يكركب أيك اللي نيلو مالتيو يكرتا مال نيتحطات جيب أيقونن جند ما تفعت مني زلوا برجت بيتنا أليكس يوم أنا كم زي ردوها مالتيو جين أليكس كشف أنا كألن كش النفس أي كألن مخنياتو مس بيت زلوا ركب زي نفلت أنا مالتي نسون قلت زي قورنبر تعال تركب كم زلوا يفلت يوم مالتي أبا كم زتلو زلهم بحطة بتعمي أوات إروا زي تملس لي نقرات على كتملس لي سي يدلي إلو مالتي عليكس فقدنا أيقونة نزل نقرات زي كملس مالتي جين دما مس بيت تعال تركب كم زلوا ميقا تفلت مالتي بيتسب للي أنا نعخ قبل كبري أو واردة نبقى أخيدا يكرت خمسة حتى تقوى كبري دما كتملس اللي عليكم إسخاتكم إسخامس بيت وين خات تدفي قاي كرتاك تحتني عليك يا لا تمالتيو عليك استنجر زي بفتمك سما معلو أي كعلن مالتيو نمن تايوك سما معلو زي كعلى بيت سما مالتيو جورس للفلت تعاني تركبي زلوا مس بيتي ميتم عليكس كوجن خسيدة فتم تأمر كره أي كإلنية كل جزء أو جن خي الله يلوك على أتيلا نيرو بيت سبرينا يوم مالتيو نبزيكت أميك كبيتيك في اللسلة ليدلي كره أقصد ليدلي يوم مالتيو جينتا أنكو أمرات زولا أنا بيت سبتي مسلكم حجي أبو أني للي مالتيو نبيت ترخيوم مسألة كستي عين تركب كم زلوم كتئي قوة كم زلوم زينا قرزيد ما كم تكو ورقص عيني مالتيو أما جرشا ترخيوم اليوم جين تأيوم يلوم تأيلاتهم زولكين أما جرشا خنقراكم يبجاصا أما جرشا تعقيسكم سمعوا أخم زا فيديو مالتيو إنا بيت دمات تخكلن ياركم سأليك زلوم كتناقر يالا تسفى قبر مغنياتو نساق ولا نسيت السلالو خانت مالت عاوي سو تخبر يالا يحسن مالتيو عليكس أو زي كبري أي ترى ينزلو بقى مالت اللي أنا كم زري أزلهم نسترو نخيف لا تشوفن في نخبل دعنبر نبيتي كره عايدلين كأولا نللي
ትሕተኛ ኮይኑ ይቅርታ ገብረላ ኣይደልን ማለት እዩ። ግን ኣብዚ ድማ ሓንቲ ነገር ደስ ዝበለትኒ ማለት እዩ ኣቦኣኒ ሊሊ ማለት እዩ። ሊሊ ንእሽተን ስምዒታዊት ኮይና ትናገር ነይራና ማለት ሰበይቲ ከምዚ ኢላ ኣይትናገርን ትሕት ኢላ እያ ትናገር ንምንታይ ኸ ከምዚ ኢልካ ትነጋገሪ ናይ መን ኣተዓባብያ እዩ ኢሎም ክመኽርዋ ክገስፅዋ የርእየና። ሓደ ወላዲ ዝገብሮ እዩ እዚ ማለት እዩ። ወላዲ ንጓሉ ክመኽራ ዝኽእል ከምዚ እዩ ማለት እዩ። ምክንያቱ ፅባሕ ንግሆ ሊሊ ምስ ኣሌክስ ተተፈላለያ ችግር ናብኦም እዩ። ንምንታይ ደስ ኣይብል ማለት ሊሊ ወሊዳ እያ ውላድ ኣለዋ እዩ እና ፍትሕቲ ክትከውን ደስ ኣይብልን ቤተሰብ ማለት እዩ። ንምንታይ እዚ ነገራት እዚ ክስተኻኸል ይኾን ኢለ ይሓስብ ማለት እዩ ኣነ ቤተሰብ። ምክንያቱ ሰብ ኮይኑ ዘይጋጨ ዘይጋገ የለን ግን ድማ ግዜ ሂብካ እንተፈቲሕካዮ ግዜ ሂብካ ተተነጋጊርካሎ ኩሉ ነገር ማለት እዩ ናብ ነበሮ ቦታ ይምለስ እዩ ኢለ ይሓስብ ማለት እዩ። ኣሌክስ ሕጂ ልቢ ሸፊቱ እዩ ዘሎ ዝመስል ከምዚ ትርእይዎ ዘለኹም ንሊሊ ብቻ ኣይኮነን ኣይሰምዐክን ዝብላ ዘሎ ማለት እዩ። ንኣቦኣኒ ሊሊ እውን ክሰምዖም ኣይከኣለን ጭራሽ ገዲፍዎም ይኸይዱ ዘሎ ቤተሰብ ማለት እዩ። ብጣዕሚ ማለት ተፍቂርካ ከምዚ ድዩ ዝገብር ግን ቤተሰብ ከምዚ ድዩ ዝገብር ቤተሰብ ተፍቂርካ ሓድሽ ፍቅሪ ትሒዝካ ከምዚ ዝገብር ሓድሽ ፍቅሪ ማ ኣይኮነን ድማ ውሽማ እያ እዚኣ እኒኣ ቤተሰብ ማለት እዩ። ሓድሽ ውሽማ ሒዙ እዩ ከምዚ ዝገብሮ ዘሎ ግን ብጣዕሚ ኢኻ ተጋጊኻ። ምክንያቱ ዓብዪ ሰብ ዝኣክል ኣኽቢሮም ንኣኻ ኮፍ ኢሎም ክምዕድኹም ንኣኻትኩም ከሰማምዑ ኢሎም ከምዚ ጌርካ ረጊፅካ እዮም ክትወፅእ ፈኪርካ ክትከድሲ ግቡእ ኣይኮነን ማለት እዩ ቤተሰብ ማለት እዩ። ዓገብ በቃ ማዕረ ክንደይ ናይ ኣሌክስ ከምዝተለወጠ ማዕረ ክንደይ ናይ ከምዝተቐየረ ካብ ሊልሲ ልቡ ከምዝረሓቐ እዩ ዘርእየካ ቤተሰብ ማለት እዩ። ለማንኛው ቤተሰብ ብጣዕሚ ደስ ዝብለካ ድማ ኣቦኣኒ ሊሊ ማለት እዩ ንቤቲ እማን ኣሌክስ ሓቢሮም ከም ዝርከቡና ቤቲ ድማ ኩሉ ምስ ኣሌክስ ዘለዎም ነገራት ከምዚ ተናገረት እዩ። ግን ተናጊራቶ ዘላ ማለት እዩ ንሊሊ ብጣዕሚ ዝሓዝንን ብጣዕሚ ልባ ዝሰብርን ኮይኑ ተረኺቡ ዘሎ ማለት እዩ። ምክንያቱ ግልፂ እዩ ማለት እዩ እንታይ እዩ መራኸቢኦም እንታይ ዕላማኦም ይፍለጡ ማለት እዩ። ግን ንኣቦኣኒ ሊሊ ከምዚ ኢላ ምንጋራ ግን ብጣዕሚ ዝሓዝን ብጣዕሚ ዘናድድ እዩ። ሊሊ እዚ ነገራት እዚ ክትቋፃፀሮ ኣይከኣለትን ማለት እዩ። ብጣዕሚ ሓዚና ብጣዕሚ እያ ልባ ተሰይራ ማለት እዩ። ኣሌክስ ከምዚ እዩ ማዕረ ክንደዚ እዩ ልቢ ሸፊቱ ዘሎ እና ብሓዘን እዮም ተፈላለዮም ዘለዉ ማለት እዩ። ፅባሕ ዝነገራት እዚ ተፈትሑ ብሰላም ክመፁ ተስፋ ይገበር ማለት እዩ። እና ናይ ለማዓንቲ ዝነበረትኒ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ። ኣብ ቀፃሊ ግና ክሳብ ንረኸብ ሰናይ ንዓኹም ኩለኩም ይደሊ ባይ ባይ።